انا دخلت عالم التداول بسبب حلم اني ما نحبش نعيش حياة عادية، ما نحبش نكون مربوط ب salaire نستناه في la fin du mois باش نقدر نبقى حي، ماشي حتى باش نعيش. حبيت نكون انا المسؤول على حياتي والنتيجة تاعي. بصح مع الوقت اكتشفت باللي الطريق ماهوش ساهل كما كنت نتخيل. كاين ايام تربح فيهم تشوف روحك قريب من الهدف تاعك، كاين ايام تخسر تبدا تشك في كل شيء، تشك في السوق، تشك في الطريقة اللي راك تريدي بها، تشك في روحك انت، تشك في كلش. اللي يجيب ضغط كبير هو انك تحس روحك متقدم شوية وبعدها كل شيء فجأة يروح، تحس بالخيبة، تحس بالإحباط. وهنا السؤال يرجع كل مرة: هل التداول فعلا يقدر يخليني غني، ولا في الأخير لازم نرجع نخدم كيما أنا كيما غيري؟ الجواب بالتأكيد هو نعم، التداول يقدر يخليك غني، بصح ماشي لأنه سهل، ماشي لأنه يعطيك المال بسرعة. التداول يعطيك فرصة، فرصة باش تولي شخص أقوى، فرصة باش تتعلم الصبر والانضباط والتحمل، فرصة باش تفهم روحك أكثر وتعرف حدودك وحدود السوق. كاين ناس يفشلوا في البداية لأنهم يحبوا النتيجة سريعة، بمجرد يجيهم أول صعوبة يحبسوا. كاين ناس ينجحوا لأنهم يكملوا رغم كامل هذه الصعوبات. الفرق ماشي في السوق وماشي حتى في الاستراتيجية، الفرق في الشخص. أنا ما نعرفش المستقبل، ما نعرفش إذا التداول راح يخليني غني ولا لا، بصح نعرف حاجة واحدة: كل يوم نولي أقرب للشخص اللي يقدر ينجح. التداول بالنسبة لي ماشي مجرد مال، هو فرصة باش تبني حياة مختلفة. يمكن النجاح قرار صغير كل يوم تتخذه، أني نكمل نتعلم ونحاول مرة أخرى، وأنا اخترت كمل. وانت واش تختار؟